هذه سيدي واحد الاحصائية ديال الميريكان اللي كتقول لك باللي انه في كل نهار كاين حتى القرابة 2400 ديال الحالة ديال الطلاق. يعني درناها في الشهر غادي تعطيك شحال؟ غادي تعطيك سيدي واحد قرابة 70000 حاله ديال الطلاق. ولكن هاد الايام هادي واحد الخبر كيتعاود بزاف في المغرب. شنو هو هاد الخبر هذا؟ كيقول باللي انه كل يوم في المغرب كاين قرابة 1300 ديال الحالة ديال الطلاق، ولا درتيها للشهر كتعطيك سيدي 40000 حاله ديال الطلاق. بينه وبين الميريكان كاين 30000 حاله ديال الطلاق. ولكن هذا الشيء راه ماشي المشكل، المشكل هو انه ميريكان راه دولة فيها 400 مليون ديال الانسان، في المغرب عندهم 37 مليون ديال الانسان. راه واحد الاحصائية اللي كتخلع، كتمر كتقول ويلي واش دولة صغيرة قرب دولة كبيرة، وحالة الطلاق اللي فيها هادو اللي جمعهم الدين والاسلام والثقافة والعائلة والحشمه كتلقى قريبه توصل للميريكان اللي عندها 400 مليون. نتوما فين غاديين حنا؟ كتجي تشوف كتلقى تقول انه واش مسلسلات واش هادو، كتقول هادشي اللي كامل ما يهمنيش، اللي يهمني هو راسي انا. وراسي شنو هو؟ انا.